سلام بنات، كيف نتوما؟ نتمنى تكونوا على احسن حال ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم هاد الملابس هادي اللي حضرتهم لبنتي. قبل ما تخلق كنت عرفت شنو عندي، بديت كنشري الحاجه هيدا مره ونخبعها، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. واللي ما عندها شي الله يرزقها يا ربي والله يعطيها الذريه الصالحه. وان شاء الله بنات الفيديو اللي ما جي ولا اللي موراه غنعمل لكم واحد الوصفه من الحمل. بالحق بنات اللي ما كيكون عندها حتى شي مشكل، ما كيكونش عندها الطونسيون، ما كيكونش عندها ديك التكيس، ما كيكونش عندها بزاف د الحاجات. هاد الوصفه ديال شماشه الاخت شيماء وعدتني ان شاء الله من بعد غادي نعمل الفيديو. بالحق انا قلت لها تكتب لي الوصفه على ما شاء الله تنزل هي الفيديو في القناه ديالها. وطبعا ما نساوش الدعاء ديال الله سبحانه وتعالى، وربي كيرزقني ان شاء الله وكل شيء بما كتب الله، ولا تقنطوا من رحمه الله. كخصني بنات نشارك معكم واحد الدعاء ديال سيدنا يوسف. كتنوض في الليل كتقيم قيام الليل، وديك الساعه كتصلي 2 ركعات، وفي السجده الثانيه كتقول اللهم يا ربي لا تذرني فردا وانت خير الوارثين 40 مره. والله يرزق كل وحده ان شاء الله باللي كتمناه يا ربي.